يعطوا رسالة لباقي العالم انه الفريق بلاعبينه اللبنانية ايضا له تاثير كثير كبير؟ مزبوط، يعني ب game by game نحن عم نتحسن. يعني اجوا الاجانب ما كنا نعرفهم، واللي كان عم يلعب معهم هديك السنة بس انا ما كنت معهم، يعني ما كثير بعرفه. توني ميتشل كمان جديد، CJ كان معنا بال during البطولة، يعني فبنعرفه شوي، بس انه فريق جديد game by game عم نتحسن، ان شاء الله نوصل على ال final يعني. Thank you لك، good luck. Thank you.